هسه حبايبي راح نكمل page 61 من lesson 3 unit 5. Now read and write the missing words. Read اقرأ، and write اكتب، the missing words الكلمات المفقودة. Missing مفقودة. Let's say it. Let's دعونا، say it نقولها. Play طبعا هذا box صندوق، we have many words عندنا عدة كلمات بيه. هذه الفراغات منين نجيب لها كلمات؟ طبعا من هاي الكلمات الموجودة بال box. Okay، play يلعب، fish سمك، boat قارب، sandals حذاء مفتوح، swim يسبح، cousins أولاد العم أو أولاد الخال، plane طيارة. I am happy we are going to go to the seaside. I am happy أني سعيدة، we are نحن، going to سوف، go نذهب، to the seaside إلى شاطئ البحر. We are going to go on a. We are نحن، going to سوف، go نذهب، on a. طبعا احنا صح راح نختار كلمات من هنا، بس احنا راح يكون اعتمادنا، اذا نريد نشوف احنا دنكتب صح، راح يكون اعتمادنا على هذه القطعة حبايبي. شوفوا، we are going to go on a plane. شفتوا حبايبي؟ We are going to go on a plane. هذه ال plane راح نختارها نخليها هنا. We are نحن، going to سوف، go نذهب، on a plane بالطيارة. We are going to go in a on the sea. هو ده يقول لكم sea، sea معناته البحر، okay؟ فمن ده يقول لكم بحر يعني شلون؟ We are نحن، going to سوف، go نذهب، in a بيش راح نذهب؟ راح نذهب بال boat، in a boat on the sea بالبحر، لأن هنا عندنا بحر، فأكيد إنه إحنا راح نروح بال boat. We are going to catch with our nets. We are نحن، going to سوف، catch نمسك، with our nets بشبكاتنا، بالشبكة مالتنا. شو راح نمسك بالشبكة مالتنا؟ أكيد fish. We put fish here. Catch نمسك، fish السمك، with our nets بالشبكة مالتنا أو بشبكاتنا. We are going to with friends. We are نحن، going to سوف، with friends. شو راح نسوي ويا ال friends الأصدقاء؟ أكيد راح نلعب، play. We are going to play with the friends. We are going to see our فراغ. نحن going to سوف، see نشوف. باعوا هذه حبايبي، هذا sea بحر وهذه see نشوف أو نرى. We are going to see احنا راح نشوف، our المن راح نشوف مناني؟ راح نشوف our cousins أولاد عمنا أو أولاد خالنا. We are going to see our cousins. Our cousins يعني راح نشوف أولاد عمنا أو أولاد خالنا. We are going to wear. We are نحن، going to سوف، wear نلبس. هنا wear نلبس أو نرتدي. شو راح نلبس؟ شو راح نلبس؟ شنو هنا يرهم للبس؟ Sandals. احنا راح نلبس sandals. We are going to in the sea. We are نحن، going to سوف، in the sea. ايش راح نسوي احنا بالبحر؟ اكيد انه احنا راح swim نسبح. Okay. Listen and check your answers. اسمع وشيك ال answers مالتك. Now practice the conversation. يعني هنا أنا حبايبي أنا انطيتكم الأجوبة وهي هاي الصحيحة. أتمنى من عندكم ماما تحفظون المعاني مالت الكلمات وتقرون كل كلمة موجودة من هذولة قراءة. اللي ما يعرف يقرأ يتهجى، okay؟ راح تصعدون خامس، ما ممكن يعني أنا قايلة إنه واحد أو اثنين اللي ما يعرفون يقرون عندي، فأتمنى تحاولون تتهجون وتصعدون للخامس قراءة، بعد ما تحتاجون تهجي. Many thanks.